يا نهار اسود يا اسطى يا اسطى. ايه ده؟ ايه ده؟ انت اللي ايه ده؟ ايه اللبس ده؟ ايه اللي احنا لابسينه؟ انت شفت اللي انا شفته؟ نطلع من هنا بسرعه. نطلع من هنا بسرعه. نطلع من هنا. اكسر الباب يا عم ده. افتح ده بسرعه. افتح ده بسرعه. لازم نطلع من هنا. احمد هو ده ايه؟ يا نهار اسود. قوانين اللعبة اتغيرت. اللي انتوا فاكرينه امان بقى فخ. الوقت بيعد والنور بيضعف، وكل نفس بتاخدوه محسوب عليكم. إيه انت مين؟ وعايز مننا ايه؟ انتوا دخلتوا بيتي وهتمشوا على قوانين اللعبة، وفي الاخر هنشوف مين اللي هيطلع كسبان. يا اسطى انا اللي هناك. يا اسطى يا اسطى انا اللي هناك. انا قلت لك ما نجيش المكان ده. شوف عايز مننا ايه؟ انت عايز مننا ايه؟ لا حاجة هتمشي على قوانين اللعبة. الوقت بيعد. يا اسطى هنطلع من البيت ده ازاي؟ احنا كذا مره نطلع بكذا شكل هنا. هنعمل ايه دلوقتي؟ الموضوع طيب بجد، لازم نلاقي حل صح اللغز ده. طب اللغز ده يبقى عباره عن ايه؟ يا دي النحس النور لما دق. انا يا عم طالع موبايلي. موبايل ليه؟ ما بص هناك اهو يا عم، البتاع اللي منور هناك ده ايه؟ تعال تعال تعال. انت اللي طالع من البيت. يلا خش. انا اللي طلعك من البيت. خش يلا. انت اللي دخلتها. ايه ده بقى؟ ده؟ ده العفريت اللي بيستظرف ده. احنا هنلعب المفروض طاوله يعني ولا ايه؟ هنشوف دلوقتي. ايه يا ابو الصحاب؟ هنعمل ايه دلوقتي في الظاهر ده؟ معانا ده هو مبدئيا ده ظهر طبعا. مبدئيا انت انا عارف ده ظهر طبعا. ما شاء الله جبت التايه انت. طيب هنعمل ايه؟ هنخرجنا من البيت ده ازاي؟ المفروض لك هنحل لغز. يا عم دي احنا بداية لو في اللغز. فين متاهه اللغز؟ والله، فين اللغز؟ احنا لو في متاهه هنحل والله. انا مانيش فاهم يا ابني. ظهر طاوله وادي النور جه. انا اتعودت خلاص. ده عادي بالنسبه لك. كل ده عادي بالنسبه لك. اتفرج يا عم هنلعب طاوله بجد اهو. تعالى اللسان دول اللي كان معاه من الاول. تعالى نلعب طاوله كده. مش هو لغز؟ حل اللغز. تعالى نلعب طاوله كده. بص مبدئيا هي دي الطاوله. تمام؟ اصبر بقى يا عم. اصبر بقى يا عم. احنا في البيت بالراحه بالراحه. بتعرف تلعب طاوله؟ للاسف لا، عندي عن طشاش بس. بص الطاوله هات الزهر. تمام. كل واحد فينا بيبقى معاه الزهرين دول. تمام؟ نمسك الزهرين ونرميهم كده. انت هتبقى اللون الاسود وانا اللون الاحمر. تمام؟ كل واحد باتجاهه زي ما احنا كده. دلوقتي اللي احنا هنعمله، انت عايز تفهمني ان كل خطوه هنعملها هنا الطاوله دي بدل في ظهر يبقى كده هتظهر لنا حاجه نمشي وراها. انا جبت شيش بيش ده ولا بيش ده بيش ده. البيش اهي 1 2 3 4 5 6 1 2 3. اكيد في حاجه هتحصل في البيت بقى دلوقتي.